السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عايزة أحكي لكم النهاردة عن تجربتي مع فندق ستيلا دي ماري السخنة. طبعا أي خروجة أو فسحة بتبقى متعتها بحس إنها ناقصة مع كم الألم والحزن اللي بيتعرض ليه الإنسان. بس النهاردة أنا مش عايزاكم تحسوا بأي حزن، أنا بس عايزة يعني أبسطكم معايا كده وأخدكم جولة سريعة في فندق ستيلا دي ماري السخنة. دي واجهة الفندق، ده الفندق من الداخل. عايزه اقول لكم هو يعني مش بالفخامه العاليه قوي، ولكن هو برضو فندق مش وحش يعني. ده الريسبشن. اكيد في فنادق يعني اكثر فخامه من كده، بس اجمل ما فيه ان هو الفيو بتاعه بانوراما زي ما انتم شايفين. ازاز مطل على الجاردن، بانوراما، شكله لطيف جدا الريسبشن. ولكن من أسوأ حاجة قابلتني في فندق ستيلا دي ماري السخنة انه مفيش واي فاي في الغرف، ودي بصراحة يعني قلما ما بشوفها في اي فندق. يعني صعب جدا انك تبقى في الغرفة ومفيش واي فاي، هو الواي فاي في الريسبشن فقط. فده الشيء بجد السيء جدا اللي انا شايفاه في الفندق ستيلا دي ماري السخنة. وده احنا هنا في طريقنا للغرف. الغرف زي ما انتوا شايفين كده يعني. انا جيت المكان قبل كده حسيت ان الغرف حصل فيها تعديل، يعني في عدد من الغرف كانت موجودة قديمة وحصل تقريبا اكستنشن للغرف او حاجة. ففي اماكن غرف قديمة وفي اماكن غرف جديدة. ودي الغرفة. طبعا انا دخلت في غرفة مفروض ان هي دبل. محتوياتها زي اي غرفة فندق عادية جدا بسيطة. ده الفيو، جاردن فيو، مش حمام سباحة او حاجة، جاردن فيو. ده المنظر. عايزه برضو اقول لكم من الحاجات السيئه جدا في الفندق انه في كم غربان فظيع. يعني طول ما انت قاعده في الغرفه انت سامعه صوت غربان، وغربان دايما في البلكونه. ده منظر الاوضه، محتوياتها بسيطه جدا. سرير طبعا دبل، والمكان اللي فيه الكاتل، وده الدولاب، وده التويلت طبعا زي اي تويلت، في بانيو. وطبعا نزلت بقى اشوف معاكم البسين. برضو البسين مختلف جدا في الفندق ده. البسين عبارة عن بسين صخري، بمعنى ايه؟ ان القاع بتاع البسين عبارة عن صخر، مش بلاط زي ما بنشوفه في اي بسين. لا، ده صخري. طبعا الولاد لما جم يعوموا في المكان المخصص للأطفال كان برضو بيسين صخري. هو في مكان غويط شوية للكبار، وفي مكان المية فيه ضحلة عشان الأطفال. ابتدت الأطفال تتجرح في رجليها من الصخر علشان هو بيسين صخري. فدي برضو من الحاجات اللي ما عجبتنيش. ولكن هو الديكوريشن بتاعه او الديزاين بتاعه لطيف جدا، يعني كأنك في جزيرة يعني. الصخر محوطك من كل الاتجاهات، فمديكي فيو كأنك في جزيرة. تعالوا بقى نشوف البحر. طبعا الفندق ليه شاطئ قريب جدا. هنا في طريقنا للشاطئ في طبعا مساحات خضراء وحاجات لطيفة جدا. وفي بيسين تاني للأطفال هنشوفه دلوقتي واحنا ماشيين. عبارة عن بالون بيتنفخ كده. هتشوفوه معايا دلوقتي في طريقنا. بالون بيتنفخ بالنهار، والاطفال يعني تعوم فيه، وبعد كده بيفضوه زي ما انتم شايفين كده في اخر اليوم. ده هنا البالون اهو يعني فاضي.
هو عامل زي البالون اللي بيبقى في الملاهي اللي الاطفال بتتزحلق عليه. طبعا هو دلوقتي فضوه انما هو في بداية اليوم بيبقى البالون موجود والاطفال بتنزل تعوم. للي مش حابب البيسين اللي هو الصخري اللي انا قلتلكوا عليه. طبعا واحنا في طريقنا كده عايزه اقول لكم ان الشيء الوحيد فعلا فعلا اللي عجبني في الغرفه انه فيها حاجه جميله جدا. انتي طبعا شايفه السرير مقابل على طول لمنظر اللي هو المطل عليه البلكونه. فانتي حاسه وانتي نايمه كده بتفتحي عينيكي كانه قطعه من الجنه فعلا. منظر الاشجار ومنظر الورد اللي في الشجر لطيف جدا جدا وجميل وهواء جميل نظيف، فتحسي ان انتي في قطعه من الجنه. ولكن طبعا الشيء اللي افسد هذه اللحظه او هذا المنظر هي الغربان اللي انتوا شايفينها دلوقتي قدامكم في كل حته. يعني بمجرد لو انتي قاعده في البلكونه وفي ايدك اي اكله او اي حاجه بتلاقي الغربان اتلمت فعلا، يعني دي حقيقه. فطبعا يا ريت الفندق لو يسمع حاجه زي كده يشوف حل طبعا لموضوع الغربان ده. وده الشاطئ، طبعا شاطئ جميل ممهد للعوم، مفيش فيه اي مشكله. عايزه اقول لكم الميه فعلا فعلا جميله جدا جدا جدا، رغم انه انا طبعا منزلتش لانه فعلا زي ما بقول لكم الانسان يعني مهما اتفسح او خرج بعد كم حزن والم بتبقى متعته اكيد ناقصه، بيبقى في شيء من الحزن جواه ما بيخليهوش يشوف اي حاجه جميله. ولكن احنا في كل الاحوال بنقول الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ده منظر البحر ومنظر الميه رائع طبعا، والشاطئ حلو جدا وعليه مقاعد زي ما انتوا شايفين. وطبعا هيبقى فيه لانشات، هيبقى فيه لانش زي اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي معايا، ممكن تأجروه وتركبوه. انا طبعا ما حاولتش اعرف قوي لاني ماليش في الحاجات دي. اهي زي ما انتوا شايفين كده، ممكن تأجروه وتاخدوا جولة كده في المية. دي برضو من الحاجات اللطيفة اللي ممكن اي حد يستمتع بيها او اي حد بيدور عليها. واحنا كده هنرجع. طبعا عايزة اقول لكم حاجة، العين السخنة في الهاي سيزون هي بجد بتبقى سيئة، لانه فعلا فعلا العين السخنه بتبقى حر حر حر، يعني حر فظيع. انا طبعا كنت رايحه هنا مش في الهاي سيزون، ولكن العين السخنه عموما مش بفضلها قوي في الهاي سيزون اللي هو 7 و8، لانه فعلا الجو بيبقى كاتمه جدا وحر. هي يعني دي طبيعه العين السخنه عموما. شايفين انتوا لو تلاحظوا الغربان يعني في كل مكان. واللي على ايدنا اليمين ده كان البسين بتاع الاطفال اللي انا بقول لكم عليه. اوقات الفندق بيعمل انيميشن على البيتش كده، ولكن في اليوم اللي انا رحت فيه ما كانش فيه اي حفلات على البيتش، ولكن كان في حفلة بعد العشاء جبارة. يعني انا صورتها لكم كده، يعني قلت تتبسطوا كده شوية معايا، ولكن للأسف انه طبعا علشان الحقوق فانا اضطريت افصل الصوت بتاع الحفلة. ولكن يكفيكوا المنظر ويكفيكوا انه هتشوفوا معايا كام فقرة، عدد فقرات كتير جدا جدا وكلها لطيفة ولذيذة وفيها ابهار جميل هتشوفوها معايا دلوقتي. احنا دلوقتي في طريقنا للعودة. طبعا المطعم بالنسبة لي ما كانش فول بورد طبعا، ولكن الهاف بورد الوجبات عموما
يعني عادية زي اي فندق. انا مش من هواة انه يعني اصور المطعم والحاجات دي، لانه ما فيهاش جديد، زي اي فندق، زي اي وجبة في اي فندق، نفس السيستم ونفس كل حاجة، والاكل لطيف وكويس ويعني تمام شغال يعني. عموما يعني اكل البيت طبعا ده افضل شيء وانضف شيء. ولكن لما بتكوني في مكان برا بتبقي مضطرة. انا ما صورتوش لاني زي ما قلت لكم مش بحب اصور الاكل والكلام ده، ولانه متكرر زي اي فندق. المنيو فيه اعتقد بيبقى متشابه، وان لم يكن ثابت يعني في كتير من الفنادق، فما كانش في حاجه جديده اقدر اصورها لكم. شايفين البسين؟ جزيره كده في وسط الميه، حاجات لطيفه جدا. بس برضو انا مش بفضل البسين دوت، لانه فعلا ممكن الولاد تتجرح في رجليها من البسين وهي طالعه، لو وقعت اقل وقعه بتتجرح يعني، لانه تحتيه صخر. ودي بقى بدايه الحفلات. طبعا انا سرعت الصوره شويه، ولكن هبتدي اشرح لكم كل فقره. اكيد بالصوت ليها معنى تاني، ولكن سامحوني علشان موضوع الحقوق ده ما كانش ينفع اعرض لكم الصوت. هي كانت كلها اغاني اجنبيه، كل الحفله بالكامل ما عدا الغنى المصري يعني اللي هتشوفوه معايا دلوقتي. دي فرقه، الفرقه دي في ناس اعتقد من كولومبيا، يعني هي فرقه مش مصريه، من نيجيريا تقريبا وكولومبيا واكتر من بلد، فرقه مش مصريه. بيبتدي اول فقرات الحفله، بيبتدوا يعني يستدعوا الاطفال ان هم يطلعوا على المسرح، ويبتدي الراقصين دول يفرحوا كده الاطفال ويقعدوا يرقصوا معاهم على الاغاني الاجنبيه. الاطفال طبعا بتتبسط، واول ما بتنزل مع المسرح بتفضل تزن كده شويه طول الحفله، بس معلش بقى يعني بيتبسطوا كده حبه في الاول. ودول الراقصين. هتشوفوا دلوقتي كميه ابهار مش عاديه، صدقوني مش عاديه. ارجوكم كملوا الفيديو للاخر، لانه فعلا كميه ابهار وملابس غير عاديه ورقصات وحاجات لطيفه جدا. طبعا احنا قاعدين هنا قدام الستيج، قدام كافيتيريا. ممكن يعني لو انتي طبعا حاجزة حابة تعرفي الموضوع ده، ممكن بتطلبي حاجة او ما بتطلبيش، مفيش اي مشكلة. وهنا الاطفال منسجمة ومندمجة جدا. تبقي عاملة حسابك انه لو رحتي ومعاكي اطفال هيتبسطوا جدا من الموضوع. وهنا بقى نزلوا الاطفال وهيبتدوا في الفقرة التانية. الفقرة التانية المطربة اللطيفة قوي دي، طبعا انا اسفة جدا انا مش فاكرة فعلا حقيقي اسمها، بس هي فعلا صوتها رائع. ناس كتير يا جماعة والله بيبقوا يعني زي مدفونين كده في الفنادق، يدوب بس اخرهم يغنوا في فندق، يغنوا في مطعم، بس بجد مواهب. يعني انا مش متصوره ازاي الناس دي مش مكتشفه. ناس كتير قوي طالعه في التلفزيون ومشهوره، ما عندهمش ربع المواهب دي. البنت ما شاء الله يعني ستايلها حلو، صوتها رائع. ابتدت تغني بقى، يعني تعمل ميكس كده ما بين الاغاني القديمة والاغاني الحديثة. طبعا انا الاغاني الحديثة ما حبيتهاش قوي لانه مهرجانات وحاجات كده. الاغاني القديمة بقى يعني اكثر من رائعة. انا يعني انسجمت جدا وبسطت جدا. يعني الفقرة دي يمكن يعني غيرت لي مودي شوية وخرجتني من المود، لاني بحب الغنى القديم قوي. ابتدت البنت تغني على مزيكا الموبايل، مفيش فرقة، في موبايل متوصل بدي جي اعتقد. وابتدت تغني الاغاني ورا بعضها. هنشوف يعني بعد شوية كده هيبتدي مطرب تاني يدخل معاها.
ميل دخل معاها وابتدى يغني برضو بنفس الطريقة، وابتدوا يغنوا دويتو وعملوا حاجات لطيفة جدا، وبرضو صوته يعني اكثر من رائع. ولكن احنا الاتنين هما الاتنين محدش يعرف اسمهم ايه، يعني مغمورين ومش مشهورين خالص وما طلعوش قبل كده في التلفزيون. فاتمنى انه حد يعني من اللي بيبتدوا يبحثوا عن المواهب، ناس في الموسيقى العربية، الناس اللي مجال شغلها ان هم يكتشفوا المواهب الجديدة، يجوا يا جماعة. اكيد بيروحوا الفنادق دي، اكيد بيقضوا الصيف في الفنادق دي. تعالوا يا جماعة شوفوا الناس دي، يعني الناس دي يعني هتتعرف امتى، هتتشهر امتى؟ البنت اللي بتغني دي اعتقد ان هي في متوسط العمر، يعني يعني مش في العشرين، في متوسط العمر. فاللي هو يعني امتى هتبقى مشهورة، امتى؟ فبليز شوفوا المواهب دي. يعني حرام يعني مصر تقتصر بس على مواهب بسيطة ونبتدي نجيب مطربين من بره ويتشهروا هنا، واحنا مش بنشهر المصريين. فياريت وياريت حد طبعا يتولاهم في كل شيء، يتولى الستايل بتاعهم، لبسهم، شكلهم، يتكلموا ازاي. لانه البنت ابتدت تنزل يعني برضو محافظتش للاسف على شكلها قوي قدام الجمهور. ابتدت في كورنر كده في الكافيتيريا تدخن. فمحتاجين حد يوعيهم اكتر انه الجمهور في حاجات معينة تتعمل قدامه وفي حاجات لا. وده الميل اللي معاها ابتدى كمان هو يطلع على المسرح وابتدى يغني برضو بنفس الطريقة. غنوا اغاني جميلة قوي قديم، غنوا لفيروز، سألوني الناس، غنوا لنجاة الصغيرة، غنوا على عبد الحليم، لأم كلثوم، وطبعا غنوا الجديد بقى شيرين، اعتقد حكيم، اغاني مهرجانات كتير، عملوا دويتو. وده الستايل بتاع المطرب الميل. طبعا انا هصدق يعني اسفة جدا، سامحوني انا مش فاكرة برضو اسمه. محتاج برضو ستايلست يعمله لبس، محتاج حد يكتشفه. والله انا شايفة انه في شبه من حمائي جدا جدا جدا. فيعني الناس دي لو طلعت على الساحة بجد هيبقى في منافسة حلوة قوي، بجد هيدونا فرصة نسمع اصوات احسن. المنافسة لما تبقى شرسة الناس تبتدي تقدم احسن ما عندها، يعني مش الفن مش هيبقى هابط قوي للدرجة دي. لو وصلتي للمرحلة دي من الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتعملي شير كتير عشان انتي تستفيدي وغيرك يستفيد. ولو لسه مشتركتيش اعملي اشتراك وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. وهنا ابتدى الابهار والجمال كله والرقصات الحلوة والاستعراضات. عايزة اقول لكم بليز كملوا الفيديو للاخر، كم الابهار مش طبيعي. طبعا الاغاني كلها اجنبية طبعا مش مصرية في الاستعراضات الاخيرة دي. بس اللي عجبني قوي في الموضوع الملابس، الابهار، الاستعراض بجد فظيعة، حاجة جميلة جدا جدا. وفي موهبة تانية رائعة اسمها سارة سعيد، دي فعلا اللي اسمها اتحفر في دماغي. بنت مش طبيعية في الجمال، مش طبيعية في الحضور، في الكاريزما. هتشوفوها دلوقتي عملت كمية عروض رهيبة، عروض اسباني، ارجنتيني، اوبرالي، فرعوني، حاجة فوق الخيال وفوق الجمال. يعني هتشوفوها دلوقتي طالعة بنت ليها سحر جميل، وفعلا موهبة وفنانة فظيعة. عايزه اقول لكم ان تغيير الملابس وتغيير الاكسسوارز ما بياخدوش وقت خالص. انتي مش لاحقه اصلا تركزي من كتر من كم الاستعراضات اللي بتدخل وتخرج، مش لاحقه تعرفي امتى بيعملوا ده، امتى بيغيروا كل ده وبيلبسوا ملابس جديده واكسسوارز جديده.
وطبعا الولاد والبنات بجد تدريب على اعلى مستوى، ابهار، رقصات. انا للاسف كمان غير انه انا فصلت الصوت، فصلت كتير من الرقصات لانه كان فيها ملابس ما ينفعش ان انا يعني اعرضها عندي في القناة. بس برضو يعني فاينلي هم فعلا حاجة جميلة قوي. وركزوا بقى مع الموهبة اللي جاية، الموهبة اللي اسمها سارة سعيد دي، بليز حد يكتشفها ارجوكم يا جماعة، ارجوكم. دي لازم تعمل فوازير بجد، دي لازم تعمل فوازير، فوازير رمضان اللي غابت عننا. مش ممكن هنلاقي حد احسن منها. البنت دي فظيعة فظيعة في الجمال، مش ممكن هنلاقي حد يعمل فوازير رمضان احسن منها. شوفوا هتطلع بكام استعراض وكام اغنية وكام لبس وكام اكسسوري وابهار، والولد اللي معاها فنان جميل فظيع فظيع والله. فعلا فعلا يعني العزف على الطبلة عنده مختلف جدا. انتوا لو تلاحظوا الناس ابتدت تصورها لانه فعلا صوتها جميل. انا كان نفسي جدا انه انا يعني اسمعكم صوتها، بس للاسف لانه هيبقى فيه مزيكا وعليها حقوق طبع ونشر، فصعب عليا ان انا اعرضها. ولكن واضح ان هي فنانة لانها هتبتدي تغني باكتر من لهجات كتير، وكل لهجة هي يعني لغات كتير، وكل لغة هي بتغني بيها. انتي ما تقدريش تقولي ان هي مش من البلد دي. طبعا الصورة مش واضحة قوي، بس فعلا الملابس في منتهى الجمال. هي بمجرد ما بتخرج علشان تجهز نفسها للاستعراض اللي بعده، بتدخل الفرقة اللي كانت بترقص بملابس احلى. يدوب يعني الرقصة ما بتكملش 5 دقايق او اقل، وتكون هي داخلة بلبس جديد، اكسسوري جديدة، ميك اب جديد بيناسب اللبس اللي هي هتلبسه. وده طبعا استعراض اللي بعديها. ما عجبنيش قوي الاستعراض ده، مش لطيف، ملابسهم مش لطيفة، وما اتبسطتش من الاستعراض ده. طبعا مش كل الاستعراضات بتناسب ذوق الشعب المصري، ولكن انا ما اتبسطتش من الاستعراض ده، وعشان كده يعني هقطع لكم منه جزء كبير. انا ابتديت اقطع لكم جزء كبير قوي من الاستعراض ده لانه فعلا ما عجبنيش. كلنا عارفين طبعا اللبس ده انتشر قوي في الفترة الاخرانية، اللبس اللي الراقص لابسه، وده طبعا بيرمز لايه كلنا عارفين. ف يعني دي حاجة برضو من الحاجات اللي ما عجبتنيش في الاستعراض. الملابس، الرقصات كلها مش حلوة، ما عجبتنيش. هيبتدوا هم يخرجوا، طبعا هم قعدوا مدة اكبر من كده بكتير، بس انا قطعتها طبعا في المونتاج وسرعتها كمان. خرجوا وهتبتدي تدخل الجميلة الجميلة سارة سعيد. شايفين يا جماعة؟ شايفين اللبس؟ طبعا هي هنا بترقص اعتقد استعراض هندي. والله التصوير ظالم الصورة الحقيقية. الصورة الحقيقية يعني اكثر من روعة، الالوان، الابهار، الشكل جميل جدا. فنانة والله يا جماعة، فنانة البنت دي، فنانة. وانا لحد اخر الاستعراض انا بفتكرها مش مصرية، من درجة ان هي يعني اتقنت اللغات اللي غنت بيها. انا افتكرتها مش مصرية. هي بونبوناية. لو تلاحظوا لون الاي شادو اتغير من الاستعراض اللي قبليه. الاي شادو بقى لون الفستان، التاج اللي لابساه، اللبس. يا جماعه اللبس ده بياخد وقت يعني، عشان يعني اكيد الفيميلز كلهم عارفين انك عشان تلبسي لبس زي ده وتعمليه ميك اب ويطلع بالظبط ده محتاجة وقت. فهي ما خدتش وقت، هي بمجرد ما الرقصة اللي قبليها خلصت هي كانت جاهزة، وتطلع بمنتهى المرح والخفة يعني لا، لطيفة جدا جدا جدا. انا يعني لما الرقصة بتيجي بعديها انا ببقى مستعجلة الرقصة انها تخلص لاني عايزة اشوفها هي.
اعتقد ان دي فرقة على بعضها، يعني هما مكونين فرقة، الراقصين، الاستعراضات، البنوتة دي مع الكابلز دول، يعني دول من ضمن الفرقة اللي بتقدم الرقصات اللي فاتت. هتدخل الفرقة برضو كمية رقصات جميلة، ابهار، ملابس. هم هنا اعتقد بيكملوا بقى الشو الهندي اللي هي ابتدته. كملوا معايا الرقصات، لسه في حاجات جميلة قوي، حاجات جميلة جميلة فعلا. معلش الفيديو طال شوية، بس انه انا عايزة ابين لكم كأنكم قاعدين هناك، يعني علشان اللي حابب يحجز. احنا دلوقتي موسم صيف وكلنا عايزين نصيف، فاللي حابب يحجز الفندق ومتردد، لا ما تترددوش، لانه فعلا الاستعراضات دي تستحق ان انتوا تقضوا يومين حلوين في الفندق ده. انا طبعا يعني مجرية شوية الصورة، فهيبانوا ان هم بيتنططوا، بس هم كانت رقصاتهم حلوة. شايفين يا جماعة؟ لا بجد متدربين، بجد حلوين قوي. مش هتحسوا ان انتوا زهقانين يعني طول ما انتوا قاعدين. لا بجد هي الحفلة مدتها حوالي 4 ساعات، مش هتحسوا ان انتوا زهقانين. 3 ساعات او 4 ساعات. بصوا الخفة، بجد البنات فظيعة. عايزة اسرع لكم شوية، يعني اقطع لكم حتة من الاستعراض ده عشان ندخل على استعراض الجديد بتاع سارة. وهنا دخلت بقى الاستعراض الاسبانيش ده او الاسبانيولي ده. شايفين تصميم الفستان، رقصتها، الغنى رهيب فظيع، صوتها كمان رائع، صوتها جميل جدا فعلا. بليز يا جماعة، يعني حد يروح يشوف الفرقة دي. البنت دي لازم تعمل فوازير، البنت دي يعني فظيعة جبارة. يعني انا جالي فكرة الفوازير دي من انه هي فعلا تصميم الرقصات والاغاني، لا حاجة بروفيشنال يعني. عارفة ازاي تبين الفستان اللي هي لابساه، ازاي تبين جماله، تتحرك ازاي، تقف امتى، صوتها ما بين القوة والحلاوة. صوتها بان اكتر لما عملت اخر استعراض اللي هو الفرعوني او الاوبرالي ده، حاجة وهم بصراحة. شايفين يا جماعة؟ لو تلاحظوا الميك اب اتغير في ثانية. الميك اب، الروج، كل حاجة اتغيرت علشان تناسب الفستان. كل ده في خلال الرقصة اللي قبليها فقط. فالبنت اكتف جدا جدا، والولد بصراحة فنان، برضو فنان. اكتبولي في الكومنتات، قولولي ايه انهي رقصة عجبتكم اكتر، انهي استعراض عجبكم اكتر، ايه اللي حبيتوه، ايه اللي ما حبيتوهوش في الفيديو. متنسيش تعملي لايك، لان ده فعلا بيساعدني، بحس ان انا يعني عملت حاجة. نقطع شوية من الرقصة دي ونخش على الاستعراض اللي بعديه. دخل بعد كده الاستعراض ده، اعتقد ان هما بيكملوا، يعني لو تلاحظوا برضو يعني الملابس واخدة الشكل الاسبانيولي شوية، فهي بتغني وهما بيعملوا استعراض بعد الاغنية بتاعتها.
هي الانديكيتور بالنسبة لهم، هي تمشي اسبانيولي هم يكملوا اسبانيولي. يعني حتى تصميم المايوهات اللي هم لابسينها برضو اسبانيش شوية. بجد لياقة فظيعة، يعني راقصين اكثر من ممتازين، فرقة فعلا حلوة حلوة. وادي الجميلة سارة، بصوا كمية البهجة، بصوا كمية البهجة، بصوا الالوان، الالوان اللي في الملابس، بصوا الاي شادو اتغير بقى لونه اخضر يا دوب بس في الرقصة البسيطة اللي فاتت. يا جماعة حد يكون ستايلست كده يقول لنا التيجان دي عاملينها ازاي، جايبينها ازاي، يعني حاجات لطيفة جدا جدا يعني. شايفين رقصاتها، شايفين جمالها، هي بونبونية بجد. يا ريت اكون انا يعني قدرت اوصل لكم المواهب الجميلة دي. شايفين الرقصات، هي بتغني وبترقص في نفس الوقت، وصوتها ما شاء الله ما تأثرش يعني. صدقوني كم الطاقة الإيجابية اللي بتاخدوها بعد ما بتتفرجوا على الفنانة دي يعني رهيب بجد. وندخل بقى على الرقصة اللي بعديها، برضو لو تلاحظوا من نفس الألوان، من نفس اللغة في الغنى، يعني هما بيرقصوا على مزيكا وغنى برضو، من نفس الالوان، من نفس الابهار، التاج، اللبس، الكراني، الشراشيب الفسفوري دي. طبعا الرقصه دي بالذات انا قطعت لكم منها كتير جدا، لان فيها يعني كان فيها حاجات صعبه ما ينفعش تتعرض، بس بجد عندهم لياقه وفن فظيع يعني. وابتدوا هنا بقى يدخلوا بالاعلام بتاعتهم علشان يبينوا لنا الجنسيات المختلفة. ودخلت هنا القمر سارة باللبس الفرعوني، ابتدت تغني يعني اوبرالي فرعوني، حاجات كده. طبعا احنا ما سمعناش قبل كده الغنى الفرعوني، بس اعتقد ان هو شيء يعني من الفن الاوبرالي. حاجة كده الاستعراض ده تحديدا، حاجة كده من الوهم، من الخيال، يعني فعلا توديكي في عالم تاني. صوت فظيع، صوت يعني يوديكي فعلا بخيالك لعالم تاني، لعالم الفراعنة فعلا. الإضاءة والتصوير ظالم الستايل بتاعها جدا، ظلمه جدا. الفستان كان احلى من كده بكتير، بس الكاميرا مش موضحة قوي. في النهاية هي هتبتدي تدعي كل افراد الفرقة وهتقول اسم الفرقة طبعا، ويبتدوا يعرفونا بكل واحد فيهم وجاي من يعني جنسيته ايه. هقطع عليها شوية ونبتدي ندخل في تحية الفرقة. عايزة اقول لكم كم الحماس اللي هي بتغني بيه،
حماس وقوة. يعني بجد، يعني الفوازير محتاجة ايه اكتر من فنانة زي كده؟ حماس وقوة وبروفيشنال اكتف، موهبة حلوة. شايفين الصورة لما اتغيرت شوية بان جمال الفستان. بجد الملابس رهيبة فظيعة. هما للأسف ما قالولناش الملابس دي تصميم مين، بس بجد فظيعة. انا اعتقد اجمل ما في الفندق ده الفيو بتاع الغرف، بالاضافة لحفلة الانيميشن دي. ابتدوا يدخلوا بالشعلات، وهتبتدي البنات تدخل بالشعلات برضو ويرقصوا بيها. كتير منكم هيبقى حابب يعرف تفاصيل اكتر عن الفندق، الحجز، الاسعار. ده طبعا يعني بالنسبة للحجز انتي تقدري تحجزي من البيت بالتليفون عادي جدا، مفيش اي مشكلة. بتعملي سيرش على الفندق، فندق مشهور من فنادق السخنة 5 ستارز، ستيلا دي ماري. بتقدري تجيبي التليفون وتبتدي تعملي حجز بالتليفون. بالنسبة للأسعار طبعا أنا كنت قاعدة يعتبر يوم ونص، حاجة بسيطة كده. لكن مش هقدر اقولك ابدا الاسعار، لان الاسعار بتختلف على طول باختلاف الوقت اللي انتي حاجزه فيه. طبعا الهاي سيزون بيبقى ليها اسعار مختلفة، اغلى شوية. طبعا انا ما كنتش رايحة في الهاي سيزون، فانا لو قلتلك السعر مش هيبقى هو السعر الفعلي بالنسبة لك. فالاسعار اعتقد اسعار بتاعت وقتها، ولكن هو فندق يعني في المتوسط. اذا انت اخدتي يومين هيبقوا مناسبين ليكي. الاطفال من سن 6 سنوات عليهم طبعا بتدفعي لهم فرض اكتر من 6 سنوات. ولكن تحت ال6 سنوات مش بيبقى عليهم يعني فلوس يعني. كملوا الرقصات، ابتدوا يدخلوا بالحاجات الملابس اللطيفة دي الجميلة، ويعني هيدخلوا دلوقتي كلهم، ويبتدوا يقدموا نفسهم واحد واحد، والجمهور يبتدي يحيي. بس يعني أسوأ ما في الموضوع فعلا ان الجمهور مش بيحيي. بجد الجمهور يعني صامت جدا، صامت، يعني ما عندهمش الحماس في التحية بنفس حماس الرقصات للأسف. فما كانش بيشجعهم خالص. يمكن لان طبيعة الجمهور كانت مختلفة شوية. احنا كنا في وقتها في ايفنت، فطبيعة الناس اللي كانت موجودة يعني مش فنية قوي. ابتدت تخش البنت اهي زي ما قلتلكوا، وقفت على جنب وابتدت تقدم راقص، كل راقص وكل راقصة باسمهم وجنسيتهم وبلدهم. هي فرقة جميلة موهوبة، بلدنا فيها حاجات جميلة. شايفين حتى الميلز هم فعلا موهوبين، او يعني بمعنى اصح بروفيشنال قوي. وده الولد اللي كان ماسك الطبلة. لو وصلتي للجزء ده من الفيديو بليز اعملي لي لايك وشير عشان انتي تستفيدي وغيرك يستفيد. خلصت حلقتي، ليكم مني ارق التحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.